السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنفرجكم يا جماعة عربية معمول فيها بعد مرمات. بمعنى يا جماعة، معنى كلمة مرمات يعني اتعمل فيها كبوت، رفرف أمامي، إكسدامين، رفرف خلفي. طيب، نبدأ كلامنا يا جماعة. صلوا بينا على النبي. معانا الرفرفين اهم، والإكسدامين والكبوت. تمام. هنخرج من الصنعة وهنتكلم في أصول. تمام. وهنتكلم في نطاق الشغل. العربية دي يا جماعة احنا عملنا فيها شغل من سنتين. دهنا فيها ايه او رشينا فيها ايه؟ رشينا فيها جنبين واكسدامين. تمام. عشان في فيديوهات انا اتكلمت عليها، قلت يا جماعه حذارة معجن على معجون، او حذاري تجهز تجهيز تاني على شغل غير شغلك. ليه؟ انت ماشي بنظام معين في ورشتك، فاهم بتأسس ازاي، فاهم بتحط مصلبك بتاع المعجون ازاي، فاهم مجهز ومظبط عربيتك ازاي. فخلاص بالتالي يا جماعه لما بتجيلك الشغلانه ترد لك تاني، واتعمل فيها مثلا بعد مرمى، وجالك العميل قال لك انا يا عم فلان عندي كذا كذا عايز اجي اعمله. تمام. خلاص انت كده يا باشا، طالما الزبون رد لك عملت له مره شغلانه وجالك تاني، انت كده دخلت دماغ الزبون. خلي بالكم يا جماعه، انا بتكلم في اساسيات نجاح ورشه، او نجاحك او اجتهادك مع الشغلانه، ان انت تبقى ناجح. دايما يا جماعه، دايما لما يجي الزبون يعمل عندك شغل، ويقدر الله يحصل له مشكله، خبطه اتخبط، عربيه اتجرحت، حصل فيها حاجه، وجاي يجدد عندك حاجه تاني في نفس العربيه، انت كده دخلت دماغه. هو دايما الرجاله تقول ايه؟ يعني انا اسف، في ناس تبص على ناس، طب هو شغال، طب انا مش شغال. هو عنده شغل، انا مش عندي شغل. طب انا بدي صنعة، هي ارزاق بتاعت ربنا سبحانه وتعالى. هي في الاول وفي النهاية يا جماعة هي ارزاق. ودايما محدش يبص على حد، دايما كل واحد يبص على نفسه. هتقول ليه يا عم وحيد انت بتتكلم الكلام ده؟ يا جماعة، لما لما بتلاقي ورشة دوكو شغالة، او فيها شغل، او هو شغال، خلي بالكوا يا جماعة، ده مش من فراغ. اقسم بالله ده من فراغ. خلي بالك، ده بيبقى حمل عليه ومسؤولية عليه. بمعنى هو تعب في نجاح او شقي، وبيتعامل مع صناعته باصول وفاهم صناعته. انت النهارده مثلا لما بتيجي تنشر فيديو، بتخرج من نطاق الموضوع وتخش في نطاق الموضوع اللي هو الصنعه. بص يا باشا، يعني الموضوع، اقسم بالله انا بفيدك وعايز افيدك. لان الموضوع يا جماعه يعني ايه؟ لما تبقى ورشتك في وسط منطقه صناعيه، وبتتابع ده بعينيك، وده يتابعك بعينيه، وده يتابعك بعينيه، وتلاقي الموضوع ايه؟ دخل في قساوة بالعيون. ان فلان شغال، فلان عنده، فلان ما عندوش. دعي الملك للمالك، وخلوا المواضيع يا جماعة اجتهاد. اجتهاد بمعنى، ما هو بصوا يا جماعة، في صنايعي دايما يحط في دماغه النجاح. بمعنى اتعب واشقى واجتهد، ووصل لأساسيات صح في الصنعة، وافهم الدنيا بتبقى ماشية ازاي كصنعة دهان سيارات. ما انت النهارده مثلا، يعني، ودي يعني ايه، انا مش عارف اقولها ازاي يا رجاله، واسف ان كنت بتكلم الكلام ده، بس يعني ايه، اقسم بالله الموضوع موضوع افاده. اجتهد وذاكر، ذاكر بالعين. والنهارده عندنا مجال اليوتيوب، ابدا اتفرج،
مش عيب، وانك تتعلم برضه مش عيب، لان في الاخر ما هو انت النهارده ما بتتفرج على فيديو 10 15 دقيقه، ما هو ده اجتهاد، استفاده واجتهاد. ليه انت مضيع وقتك ومقع عينيك بالبلدي وقاعد بتتفرج هو بيعمل ايه وبيسوي ايه؟ طب انا همشي بالمدرسه دي، طب انا هتفرج على واحد تاني امشي بالمدرسه دي. مش عيب، مش عيب انك ممكن مثلا تكلمه او تعليق انا عايز مثلا اخف فيلر او اشتغل بفيلر نوعه ايه، طب انهي شركه. ما هو خلي بالكم يا جماعه احنا بتكلم في تاسيس عربيه، بتكلم في تاسيس، وانت عايز بعد كده ايه؟ ان الزبون لما تيجي تعمل له شغلانه يمشي منك مبسوط، ويقعد شهر اتنين تلاته سنه تلاته اربع سنين عربيته حلوه. فعربيته لو حلوه وما حصلش فيها مشكله في الدهانات ولا غيرت ولا طفت ولا المعجون كسر منك ولا المعجون شرخ وطقطق منك، ماشي، هو هيسيبك ليه؟ لو مواعيدك معلش في الكلمه يعني ايه يعني انت مثلا قلت له 10 ايام و15 يوم اتاخرت عليه 3 ايام تاني، برضه الراجل عذرك، باصل في النهايه هو عارف هياخد منك عربيه حلوه، وهيتفرج على العربيه في النهايه كانها ايه، ما ترشتش، رونقها حلو، دهاناتها حلو، عربيه متفنشه صح، واقفه كده ايه، انت دلعت له العربيه بتاعته. فما تيجي تاخر عليه يومين ثلاثه ايه المشكله؟ هو يا باشا مديك العذر. ليه؟ راجل شغال فاهم صنعتك. لما بتيجي تقول له مثلا ايه في شغل مزنوقين فيه في الكلام ده، في حاجات مثلا بتتعامل مع عربيه في شتاء، لا بتقول له لازم أن نستنى شويه، لازم أن الخامات تاخد راحتها، لا انت في النهايه بتتعامل مع مواد كيماويه، جو صيف وفي شغلانتين ثلاثه واتاخرت يوم برضه بيستناك. خلي بالكم يا جماعه انا بتكلم كده في نجاح صنايعي، انك ازاي تجتهد في صناعتك وتنجح. ما تبقاش معلش يعني ايه، بتقول لنفسك طب هي الورشه دي شغاله، طب الورشه دي مش شغاله، هي ارزاق بتاعت ربنا سبحانه وتعالى، ارزاق يا جماعه، وكل واحد بياخد رزقه وكل واحد بياخد نصيبه. واجتهد، اجتهد وافهم صنعتك وادرس صنعتك وامشي باصول. هتبص تلاقي مثلا ايه ده معدي، شوف العربيه واقفه شكلها حلو، جنبها حلوه، فيناشها حلوه، هيقول لك لا انا اخش مثلا ايه، انا عايز اعمل العربيه عنده، انا شايف شغل حلو. ما خلي بالكم يا جماعه النهارده كلها بتتفرج على بعضها، كلها بتتفرج على بعضها. فالموضوع يا جماعه عايز تنجح، عايز تفتح ورشه او فاتح ورشه، شوف الاصول وخليك في نفسك وملكش دعوه بحد، واجتهد منك لدماغك، ويبقى لسانك حلو ودماغك حلوه وصناعتك حلوه وماشي بما يرضي الله مع شغلك ومع صناعيتك ومع الارض اللي انت واقف عليها كمان. ما هو يا باشا لما تمشي بما يرضي الله في شغلك وتراعي لقمه عيشك بما يرضي الله، والله العظيم ثلاثة اقسم بالله ربنا هيكافئك، هيجازيك يا باشا خير، وهيجازيك صحه، وهتكسب فلوس. وما نبقاش قاعدين بنتفرج على بعض، وانا اسف، وبنحقد على بعض، او الموضوع فيه كده. لا يا جماعه الموضوع اقسم بالله لو مشيتوا باصول هتنجح. واجتهد، واقف عندك عربيه في ناشها صح، بيوتها حلوه، الدنيا تمام، هتبص تلاقي ده يبص وده يحطك في دماغه وده هيجيب لك وده، والدنيا هتمشي حلو. وخليك في نفسك، ودايما تقول ايه، ربنا يعينه على حتتين الشغل اللي معاه. الفيديو يا جماعه زي ما انتم شايفين احنا ما بنشرحش صنعه، احنا الفيديو ده بنشرح اصول. ليه؟ في عربيه اختها تمام برضو اس بيضه منزلينها وقايلين التعامل كذا والتعامل كذا، والفيديوهات الجايه هنتكلم في كذا. بل في الفيديو ده يا جماعه يعني انا بتكلم على اصول ونجاح صنعه. النهارده لما تعمل في عربيه مرسيدس زي دي جنبين من سنتين، ويجي لك الزبون يقول لك يا عم فلان انا عايز اعمل مثلا كبوت ورفرف واكسدامين، تمام، وهو كان قبل كده عايز يرش الكبوت وخايف، هو عايز يجربك، فجربك في عربيه زي دي جنبين. المره دي لما جالك قال لك انا هرش بقى ايه الكبوت وبعد المرمات،
طب انا عايز ارشها جنبين تاني يا عم وحيد والكلام، اقول لا يا باشا، العربيه هنرش المرمات على قد، وهنسحب ونلمع على العربيه وهنظبطها لك، وباذن الله كانك رشتها تاني من جديد. يعني الدنيا هترجع تاني زي ما استلمت العربيه من سنتين، اه يا باشا هترجع لك تاني زي الفل. ليه يا باشا انت بتقول له كده؟ مجهز بما يرضي الله عربيتك، رشاشها ورنيش وبويا بما يرضي الله، والخامه اللي انت اتكلمت فيها معاه من سنتين وقلت له هجيبها لك، هي قاعده على العربيه اهي. ولما جيت عملت مرمات وسحقت العربيه ولمعتها كلها في قلب بعضها، تمام، اديت لك الاداء اللي انت عامله من سنتين. فبالتالي يا معلم انت نجحت لما تبص لصنايعي. تمام، لما تتعامل مع عربيه بالاسلوب ده من سنتين، وتيجي ترجع تاني العربيه وترش فيها مرمات والزبون يغامر ويرش كبوت والكلام ده، خلاص يا باشا انت نجحت، انت كده ناجح. وتتعامل مع العربيه في المرمى برضه بنفس اداء السنتين، يبقى اصبح الزبون رد لك. ولو عنده صديق ولا عنده عربيه تاني هيجيبها لك بقلب جامد، ويقول لك يا عم وحيد خد العربيه اهي كذا كذا. يبقى انت كده راجل، طالما بتتعامل بما يرضي الله، ومادام بتتعامل بما يرضي الله في شغلك ومراعي اصول صنعتك صح، وما بتغشش صنعتك اصل بص، في النهايه انت لو غشيت العربيه اللي انت شغال فيها فانت باشا غشيت نفسك. انت لو قصرت في حق صنعتك انت قصرت في حق نفسك، لان الزبون في الاخر او العميل هيدور على مكان تاني. فيا جماعه دايما نشتغل باصول وبما يرضي الله، وننتبه لنفسنا، عشان لو انتبهت لحد واديته دماغك انت يا باشا بالتالي مش هتنجح. ركز في شغلك، وركز لما عربيه تجيلك انا هوقفها قصاد ورشتي اتدلع بيها. ما انت يا معلم لازما لما تيجي تعمل عربيه، قبل ما الزبون او العميل تبسطه وترضيه، انت لازما تكون راضي نفسك. اعمل الحاجه وقف اتفرج عليها كده باستمتاع، اغواها، اغوى صنعتك قوي، وبرضه امشي معاها بالاصول وبمعايير النشره الفنيه. وخلي بالكم يا جماعه، الصنعه دي 75% علمي. بص يا جماعه، 75% علمي، وال25% التانيين اجتهادي. اجتهادي يعني ايه يا جماعه؟ يعني اسلوب صنعه. همعجن ازاي، هبدا ازاي، همشي بالمدرسه ازاي. يا باشا انت ال 25% دول انت ممكن تعمل مدرسه لنفسك طالما ما بتفننش في معايير الخامه. يعني ما احطش مصلبات بزياده، ما احطش مصلبات، ده اسمه التفنين، هتلبس في الحيط. خلي بالكم يا جماعه، احنا جايه لنا الوان، نازله لنا الوان. احنا النهارده في سنه 22، كل الالوانات اللي جايه دي نازله مشكله، كلها شفافات، الوان شفافه، بتتعامل مع بطانه او بسكود او الالفاظ هنتكلم عليها فيما بعد. الفيديو ده احنا بنتكلم يا جماعه في اصول شغل، وان الزبون رد لك ليه، والزبون لما جه او العميل لما جه يحب عربيته مثلا اتجرحت ولا اتخبطت ورد لك تاني، فلما رد لك تاني جالك ما راحش الورشه تاني، فبالتالي انت كده نجحت. وبعدين لما وقفت العربيه بعد سنتين، غابت عنك سنتين وجات، انت وقفت راقبت الشغلانه، وقفت راقبت اللي انت بعينيك عملته من سنتين. بصيت للجنبين، بصيت للاكسدامين، مفيش معجون مكسر، مفيش معجون مطقطق، مفيش حاجه اسمها خرفشه بويا، مصاصان في الورنيش، الورنيش هادد. لا، الراجل اللي انت بتتعامل معاه بتاع البويا اللي انت بتجيب منه خاماتك راجل تمام محترم، انت فاهم صنعتك، مراقبت العربيه بعد سنتين، لا الدنيا حلوه. انا في النهايه ما بيجي يقول لك انا عايز ارش الجنبين تاني يعني ايه فيهم كذا كذا كذا، لا يا باشا، انت هنسحق العربيه ونلمعها وهنرم كده بالقلم كده الخربوشين ثلاثه دول، ومش محتاجه العربيه تتلمع وانا افرجك عليها في الاخر. انت كمان كده بتزوده ثقه، يعني انت بتزوده ثقه فيك، وبتزوده وهي امانه. هو الشغل يا جماعه
في النهايه لما بتاخد منه فلوس او ما بتاخد عليه فلوس هي امانه. مش يجي يقول لك بقى ايه، ناخد الجنبين في قلب بعض وانت تقول له ماشي وتعيش ونعمل بقى زي السنتين اللي فاتوا ويكلفك كذا ويكلفك كذا، وانت تقول لنفسك ايه ان الموضوع لا مش هياخد مني حاجه، ما انا اللي مؤسس العربيه. لا يا باشا، امشي مع زبونك او عميلك بما يرضي الله. وطالما عارف ان الحاجه ممكن تتسحق وتتلمع وتتشطب تاني، تقوم تاني وترجع تاني وكانك لسه دهن العربيه، زي ما هتشوفوا العربيه دي في نهايه الفيديو واقفه، اقسم بالله بما يرضي الله، والزبون ماشي الحمد لله بفضل ربنا سبحانه وتعالى علينا، ماشي فرحان. وتكفي ان بيقول لك يا اخي يعني ايه، انا بحييك على امانتك. انا كان في دماغي فعلا اجي ارش الجنبين والكبوت تاني، ويعني ايه اجدد الموضوع التاني، لان حسيت ان مثلا ايه، لا. وبتبدا تفهمه بقى، يعني لو العربيه فيها طفيان بسيط بتبدا تفهمه مثلا العربيه ده يا جماعه ايه، يعني اي لون غوامق او اي لون عامه، مش غوامق بس. بتقدر تفهمه مثلا ما تبقاش العربيه في الشمس، وتغسلها بصابون وبعد كده تنشفها والكلام. ما هو برضه يا جماعه ايه، الصاج وهو سخن والماده الكيماويه بتاعت الصابون دي عقبال ما بتيجي تشطف العربيه خلاص الصابون لزق على العربيه، سواء شامبو او صابون او اي ماده بتغسل بيها. عربيات يا جماعه ما تتغسلش غير وهو الصاج ساقع. ودايما يا جماعه تشطفوا العربيه، يعني دايما حتى اللي يجي يغسل العربيه ولا حاجه يشطفها في فوطه، يمسك الفوطه على البويه كده وايه ويشطف زي ما بتشطف، انا اسف في اللفظ، زي ما بتشطف جسمك. انت ساعات ايه بتبقى واقف مثلا تحت الدش كده، انت فاهم ازاي، وبتمسك ايديك كده بتشطف جسمك، بتتعامل مع ايديه ايه برضه ايديك تتعامل مع العربيه. شطفت عربيه بصابون او حطيت فوم عليها او الكلام ده، اللي يغسل العربيه يا جماعه يمسكها يحس العربيه الصابون ما يلزقش على البويه. يعني حاجات كتير هنتكلم فيها الفيديوهات الجايه وهنفهمكم ازاي. بس يا جماعه احنا بنتكلم هنا، انا بتكلم في اصول حياه. لما تبقى ورش جنب بعض وده كذا وده كذا وده كذا وده كذا، يا جماعه لا، هدوا انفسكم وصدقني اتعامل مع ربنا. لما هتجيلك شغلانه اطلب من ربنا ان هي ايه، يا رب انا هجتهد وباذن الله العربيه واقفه قصاد الورشه كده اتدلع بيها الاول، وبعد كده ايه الزبون باذن الله يجي ايه يشوفها ينبسط، وابقى انا كده ايه مرضي. وطالما عملت الشغلانه دي وبدام عملت الشغلانه دي يا معلم اقسم بالله ربنا هيكرمك. اجتهد واشتغل صح وباسلوب صح وامشي بضمير مع نفسك. ولو مشيت بضمير مع نفسك وفي شغلتك هتلاقي نفسك بتمشي بضمير مع صناعتك. وما تحاولش ان انت تضحك على الزبون. النهارده العميل بيجي لك بيقول لك مثلا هتستعمل لي بويا ايه، هستعمل سين او صاد او ب، ماشي. طالما اتفقت يا معلم على حاجه معينه ما تروحش تجيب له شركه غير شركه. ما في شركه بجنيه وفي شركه بنص وفي شركه بربع. انت معلم الزبون لو جالك على حسب اتفاقك وعلى حسب ما ربنا سهل لك وعلى حسب ما انت ما قلت له. ودايما تفهمه ان الشركه دي، ما هو بص يا باشا، ما هو ده برضو احنا فهمناه من تجارب الحياه. انت النهارده بتتعامل مع شركه واثنين وثلاثه على حسب اتفاقك على العربيه اللي انت بتعملها، ماشي. يا جماعه بنحكي ونفرجكم على العربيه في النهايه عامله ازاي وهتعمل ازاي وهيبقى منظرها عامل ازاي. دايما يا رجاله طالما اتفقت على حاجه لازم تمشيها صح وتفهم الزبون ان البويه دي هتقعد معاك قد كذا، البويه دي هتقعد معاك قد كذا، والبويه دي وقتها قد كذا. ما انت خلاص ذاكرت الشركات وفهمت الموضوع ماشي ازاي، يبقى انت كده خلصت ضميرك قصاد ربنا سبحانه وتعالى. لما يجي لك بعد سنتين تقول له لا، ما انا قلت لك ان البويه دي مدتها على العربيه بالعوامل الجويه بالشمس بدنيتنا بغسلنا بصابوننا بدنيتنا هتقعد معاك سنتين، وهتبص تلاقي البويه بعد كده ريحت. وده غصب عني، ده قيمه خامه، وكل خامه ولها سعرها. يبقى انت كده معلم اتعاملت بما يرضي الله. لما يجي لك بعد سنتين يقول لك لا اصل انت قلت لي هتقعد 5 سنين، لا. عربيه يا جماعه المرمات اترشت على القد،
الدنيا تمام التمام. بصوا كله رونق واحد. عربيه واقفه يا باشا بتقول لك يعني ايه، بتدعي لك. انت ذات نفسك واقف تتفرج عليها، انت مش عايزها تمشي، مع ان الزبون هيجي ياخد العربيه ويديك فلوسك ويحاسبك، بس انت من جواك اجتهادك انت مش عايز، انت عايز العربيه تقف تتفرج عليها، بدرجه انت بتصورها وانت فرحان، انت واقف قصاد العربيه فرحان. تعاملنا يا جماعه اهو، خرجنا من نطاق صنعاء ودخلنا برضو في اصول صنعاء. اصول صنعاء. الفيديوهات الجايه يا رجاله هنوريكم وهنشرح لكم اكتر من كده، واسرار الصنعه دي بحرها كبير قوي، باذن الله هنوريكم حاجات حلوه كتير. ادعوا لنا يا رجاله، ربنا يوفقنا. ولو عجبك الفيديو بالله عليك يا اخي تحط لي لايك. مش هنشحته يا رجاله عشان احنا بنتعب وبنوريكم اسرار وبنفهمكم حاجات بما يرضي الله. حبايبي يا رجاله في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.